هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنتناول كيفية إصلاح لوحة لابتوب لينوفو يوكل 13، وهي خطوة قد تكون معقدة لبعض المستخدمين، ولكن مع اتباع الخطوات الصحيحة يمكنك تنفيذ هذا الإصلاح بفعالية. أولاً، من المهم البدء بتشخيص المشكلة. إذا كان اللابتوب لا يعمل أو تظهر عليه علامات العطل، يمكنك إجراء تشخيص مجاني. تأكد من فحص البطارية، الشاحن، والمكونات الأخرى قبل الانتقال إلى اللوحة الأم. يمكنك استخدام أدوات التشخيص المتاحة عبر الإنترنت أو زيارة مراكز الخدمة المتخصصة. بعد التأكد من أن المشكلة تتعلق باللوحة الأم، يجب عليك تجهيز الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفكات، أدوات لفك البراغي، وملاقط. تأكد من أن لديك بيئة عمل نظيفة ومنظمة لتجنب فقدان أي قطع صغيرة. ابدأ بفصل اللابتوب عن مصدر الطاقة وإزالة البطارية. ثم قم بفك البراغي الموجودة على الغطاء الخلفي. بعد ذلك استخدم الأدوات المناسبة لفك اللوحة الأم بعناية. تأكد من عدم إتلاف أي موصلات أو كابلات أثناء هذه العملية. عند الوصول إلى اللوحة الأم، تحقق من وجود أي علامات للتلف مثل التآكل أو الحروق. إذا كانت اللوحة الأم بحاجة إلى تغيير، يمكنك البحث عن قطع غيار أصلية عبر الإنترنت أو من الموزعين المعتمدين. تأكد من الحصول على تقدير التكلفة قبل الشراء حتى لا تفاجأ بالأسعار بعد ذلك. إذا كانت اللوحة الأم قابلة للإصلاح، يمكنك محاولة لحام أي مكونات تالفة. ولكن إذا كنت غير متأكد من مهاراتك في اللحام، من الأفضل ترك الأمر للمتخصصين. بعد إصلاح اللوحة أو استبدالها، قم بإعادة تركيبها بعناية في اللابتوب. تأكد من توصيل جميع الكابلات بشكل صحيح قبل إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد الانتهاء من كل شيء، قم بتشغيل اللابتوب للتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا واجهتك أي مشاكل، يمكنك دائما الاستعانة بخدمة الاستلام من المنزل التي توفرها بعض مراكز الصيانة. هذه الخدمة تتيح لك إرسال اللابتوب مباشرة إلى المركز لصيانته دون الحاجة للخروج من المنزل. تذكر أنه من المهم الحصول على تقدير التكلفة قبل الإصلاح، مما يساعدك في اتخاذ قرار مستنير بشأن ما إذا كنت ستقوم بإجراء الإصلاح بنفسك أو ستعتمد على المحترفين. اتبع هذه الخطوات، وستكون قادرا على إصلاح لوحة لابتوب لينوفو يوكل 13 بنجاح. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.